السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا فنانين؟ ان شاء الله تكونوا بخير. هنشرح النهارده ان شاء الله مشكلة الجرافيكس بروسيسور مش شغالة. طبعا حل المشكلة ديت سهل وبسيط ان شاء الله، بس الفيديو ممكن يطول شوية لان احنا هنمر بحوالي 11 او 12 مرحلة اللي هي هتجربهم في كل واحدة فيهم، يعني في كل حالة هتعملها. لو الجرافيكس بروسيسور ما اشتغلش هتجرب الخطوات اللي انا عاملها. ده الخطوات المتبعه من شركه ادوبي نفسها. طيب انا اعمل ايه دلوقتي علشان اشوف المشكله فين؟ اول حاجه هنبدا فيها ان احنا هنعمل حاجه اسمها نتحقق من توافق كارت الشاشه مع الفوتوشوب. حاله التحقق ديت طبعا ده اوبشن نازل من الاصدار 23 فوتوشوب لغايه اخر اصدار اللي هو 23.2 23.2.0. من الاصدار 23 لغايه الاصدار اللي موجود حاليا، ده موجود فيه للشيك. طيب انا اعرف منين الاصدار بتاع الفوتوشوب؟ هنيجي عند هيلب اباوت فوتوشوب، جاب لك الاصدار بتاعك. طبعا الاصدار 23.2.0 ده اخر اصدار. تمام، ده اخر اصدار بالنسبه لليوم اللي احنا فيه، ده اخر حاجه موجوده. من الاصدار 23 بس نزل التحقق من كارت الشاشه اللي هو جي بي يو تحقق من كارت الشاشه. طيب هتضغط عليها هيجيب لك هيجيب لك الويندو اللي احنا فيها ديت. هو عمل شيك بس جايب لي هنا كلام باللون الاحمر. باللون الاحمر يبقى فيه مشكله. طول ما انت اخضر كده تمام. هنا بقول لك الاوبن جي ال افيلبل، عامل لك شيك صح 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 على كله. انت فاهمني؟ وجاي لك ده كده بقول لك بقول لك ان كارت الشاشه كله بتاعك كله عندك تمام، بس انت مش مفعل الجرافيكس بروسيسور. طيب ده بيجيب لك بقى كارت الشاشه الفي رام بتاع كارت الشاشه بتاعك كام. انا 8 في حالتي 8 جيجا. هو بقى محتاج منهم كام؟ اقل حاجه محتاج منهم 1500 ميجا بايت. تمام، يعني محتاج جيجا ونص علشان الجرافيكس بروسيسور يشتغل. تمام، يشتغل يعني جرافيك بروسيسور ده يشتغل. انما علشان تشتغل على الفوتوشوب ويكون مستهلك يعني يساعد معاك في الاداء، اقل حاجه 2 جيجا كارت شاشه. 2 جيجا ده اقل حاجه. تمام يا شباب. وتحت اخر حاجه هنا بيجيب لك بيجيب لك نوع كارت الشاشه بتاعك. انا عندي جي تي اكس 1070 اللي هي 8 جيجا. طيب لما الاقي دي كده وظهر لك ده كده هتضغط اوكي. تمام، هنيجي عند اديت بريفرنسز. تمام، بيرفورمانس، هتيجي ده الجزء الخاص بكارت الشاشه. طبعا اللي على الناحيه دي ده الرامات. طيب هنيجي عندنا هنا مكتوب جرافيكس بروسيسور سيتنجز. تمام، هنا بيقول لك كارت الشاشه الموجود عندك نوعه تمام. لو جاب لك ده كله كده هتعمل شيك على على يوز جرافيكس بروسيسور. تمام. طيب عملت شيك هنا هتضغط اوكي. هنيجي تاني عند هيلب هنشوف القابليه، هيجيب لك اللي كله اخضر عندك هنا كده. تمام كده الجرافيكس بروسيسور كده شغال. طيب انا لو عملت شيك كده وبرضه الجرافيكس مش شغال، تمام، هعمل ده احنا كده شفنا ده هو اصلا كده عندك شغال ولا مش شغال. دي اول حاجه ان انت بتشوف اذا كان معمول شيك على يوز جرافيكس بروسيسور ولا لا. طيب هنيجي دلوقتي للخطوات بتاعتنا اللي هم 11 او 12 خطوه. تمام، اول حاجه هنعملها ان انت تتاكد ان اصدار الفوتوشوب عندك اخر اصدار. تمام. طيب ده ليه؟ ده علشان ان كل اصدار فيه مشكله في السوفت وير نفسه في البرنامج. شركه ادوبي بتصلح الخطا ده في الاصدار الثاني الجديد. يعني انا لو في مشكله عندي في كارت الشاشه في الاصدار ده، الفوتوشوب ادوبي فوتوشوب الشركه نفسها بتعمل اصدار جديد بتصلح فيه الخطا اللي في الاصدار القديم. تمام كده يا شباب؟ يبقى انت لازم تتاكد ان انت عندك اخر اصدار من الفوتوشوب. طيب دلوقتي انا كلامي يا شباب على الفوتوشوب المرخص. طبعا
الفوتوشوب اللي هو مكرك بكراك، طبعا ده انا يعني لا انصح بيه. ولو اشتغلت بيه زي ما بقول على طول وقلت قبل كده وهقول تاني وهقول تالت، تعهد كده وخد قرار بينك وبين نفسك وقول ان شاء الله لما ربنا يكرمني هشتري البرنامج. تمام يا شباب؟ عشان الناس اختلفوا في الحرمانية ان الفوتوشوب او الحاجات البرامج المكركه ديت حلال ولا حرام. فعشان ما توقعش نفسك في القيل والقال والحلال والحرام، فانت هتبعد بعيد عن الشبهات. فانت الشبهه ديت هتبعد بعيد عنها في ان انت تشتري البرنامج وهتريح دماغك. طبعا انت دلوقتي هتشتغل فوتوشوب، هتشتغل اي حاجه من البرامج ديت، هتشتغل عشان الشغل ده هيجي لك دخل. طبعا الدخل بتاعك لازم تخصص منه جزء للبرامج ديت تكون مرخصه، لان البرامج المكركه تمام اولا ممكن يكون فيها فيروسات، نمرة 2 ممكن يكون فيها هاكرز، نمرة 3 ان هو بيلغي او بيعمل هاك للبرنامج، فممكن يلغي بعض مميزات موجوده في البرنامج. يعني ممكن ان انت تنزل فوتوشوب مكرك وما تلاقيش فيه ال 3 دي، يعني القائمه اللي فوق دي ما تلاقوش فيه ال 3 دي، ما تلاقيش فيه فلتر. نادرا لما تلاقي فيه يعني حد بينزل برنامج كويس. طبعا يعني معلش وربنا يسامحني، انت فاهمني، انا كنت شرحت في كورس الاستريتور في يعتبر في التمهيد، كنت عامل لايف على برضو هسيب لكم اللينك في علامه الاي اللي فوق، ده موجود فيه موقع يعني بينزل نسخ كويسه، والموقع ده مجرب يعني قبل كده. تمام يا شباب؟ اللي عاوز بس يعني اللهم بلغت اللهم فاشهد ان انا قلت لكم يا شباب ربنا يكرمك على طول ان شاء الله اشتري البرنامج. نرجع تاني طبعا خلصنا من اول نقطه اللي هي تتاكد ان انت اخر اصدار من الفوتوشوب. تمام؟ طيب هنيجي للحاجه الحاله الثانيه، ان احنا هنتاكد ان الكارت الشاشه متوافق مع الفوتوشوب. يعني كارت الشاشه اللي عندك متوافق مع النسخه ديت من الفوتوشوب. ده هنعرفها ازاي؟ هنجيب هيلب، تمام، هنجيب سيستم انفو، هتنزل تحت هنا هتلاقي فيه قسم خاص مكتوب عندك جي بي يو. ده كله كده ده الخاص لغايه هنا ده خاص بالجي بي يو اللي هو كارت الشاشه. طيب عندك هنا طبعا هيجيب لك اسم الجي بي يو، تمام، وكارت الشاشه كام جيجا، تمام. ده كده قاري كارت الشاشه. الفوتوشوب قاري ومتوافق مع مع كارت الشاشه بتاعك. طبعا الخطوه ديت بدل الخطوه اللي هي الجي بي يو اللي هو التحقق من التوافق. تمام. ده لو انت مش شغال على على اصدارات 23 فيما فوق. لو شغال نسخه 22 او 21 او 20 او الكلام ده او النسخات اللي هي القديمه، طبعا ما فيهاش الخاصيه ديت. تمام يا شباب؟ طيب احنا كده عرفنا الجي بي يو متوافق معانا ولا لا. ده كده الخطوه الثانيه. الخطوه الثالثه هنعمل هنعمل تحديث لكارت الشاشه. طيب عندك تحديث لكارت الشاشه، هتدخل على الويب سايت بتاع كارت الشاشه، اذا كان نيفيديا او AMD او الانتل. هندخل على ايا كان، مثلا لو بتستخدم كارت شاشه نيفيديا هتدخل على الويب سايت الرسمي، هتنزل اخر تحديث لنوع كارت الشاشه بتاعتك، وهتسطب التحديث وتخلصه تمام. هتعمل شوت داون للجهاز وتشغله تاني وبعدين تشغل فوتوشوب. ده المشكله فين؟ في تعريفات كارت الشاشه. طيب اشتغل معاك تمام. انت كده عاوز تكمل معايا الفيديو كمل، مش عاوز تكمل انت فاهمني، انت كده مشكلتك اتحلت. تمام. هندخل بقى على لو المشكله ما اتحلتش من خلال كارت الشاشه، التعريفات كارت الشاشه، اسف. هندخل كده رقم 4. تمام. هنتاكد بعد كده من حاجه اسمها اسمها مستويات التخزين. تمام. هندخل عند edit preferences، تمام، على performance. هنيجي عندنا حاجه تحت هنا اسمها ليفل كاش ليفلز، تمام. هي 4. طبعا انت ممكن تكون لعبت جبت 8 جبت 1 يعني وانت بتشتغل كده ما تعرفش ديت بتاعت
دي حاجه اسمها ايه؟ مستويات التخزين المؤقت. طبعا في حاجات انت ممكن تلعب فيها فوتوشوب عادي خالص، تمام، وفي حاجات ما ينفعش تلعب فيها لان انت ممكن تبوظ حاجه ثانيه. تمام. طيب الكاش ليفل ده بيعمل ايه؟ طبعا مش هدخل انا في القصه دي دلوقتي بيعمل ايه. طيب انت عندك الكاش ليفل المظبوط عندك لازم يكون على 4. تمام. لو انت على رقم تاني هتجيبه على 4 وهتضغط اوكي، وبعد كده هتقفل الفوتوشوب وتفتحه تاني. تمام كده يا شباب؟ طيب ده كده ايه؟ هنرجع تاني تشوف لو اشتغل معاك جرافيكس بروسيسور اشتغل تمام، ما اشتغلش ندخل على الايه؟ على الحاله الخامسه بتاعتنا، واللي برضه اللي هو ممكن تكون ايه؟ تماديت تجرب حاجه او دوست على حاجه من غير ايه؟ من غير ما تاخد بالك. هندخل على بريفرنسز تاني، بيرفورمانس، تمام. هتشيك تشوف طبعا انت ايه مظبوطه، جبت كاش ليفلز على 4. تمام. هنيجي على جنرال، هتيجي هنا في هنا ايه الزرار بتاعي ريسيت بيرفورمانس اون كوايت. تمام. يعني انت هتعمل ريسيت للايه؟ للاعدادات بتاعتك كلها، هتضغط عليها اوكي. تمام. وهتضغط اوكي، وبعدين ايه؟ هتقفل الفوتوشوب وتفتحه من جديد. تمام. هتفتحه من جديد اشتغل معاك البروسيسور جرافيكس بروسيسور، تمام، اشتغل. ما اشتغلش هنرجع للايه؟ اللي معانا للخيار رقم 6. تمام. الخيار رقم 6 بقى هنعمل ايه؟ هندخل على edit preferences performance. تمام. هنيجي على advanced وهنعطل ايه؟ حاجه اسمها اليوز اوبن سي ال. تمام كده يا شباب؟ هتعمل عليها انشيك وبعدين هتضغط اوكي. اوكي. برضه هتقفل الفوتوشوب وتفتحه من جديد. اشتغل معاك الفوتوشوب، اشتغل معاك الجرافيكس بروسيسور، اشتغل. ما اشتغلش، تمام، هنرجع للحاله تمام اللي هي ايه؟ اللي بعد كده. طيب الحاله اللي بعد كده هنعمل ايه؟ هننزل الفوتوشوب خالص. هنيجي هنا عندنا في الايه؟ الكنترول بانل بتاع كارت الشاشه انفيديا. تمام كده يا شباب؟ هتضغط عليها هتجيب لك الايه؟ الويندو دي كده. هنيجي على مانج 3 دي سيتنجز. تمام كده يا شباب؟ طيب هتيجي عند ايه؟ بروجرام سيتنجز. ده هنا ايه؟ هتضيف مانوال، يعني هو كده ايه؟ هتضيف مانوال الفوتوشوب. ده بالنسبه يا شباب للايه؟ للنفيديا، لكروت الشاشه النفيديا. طبعا كروت الشاشه الاي ام دي هطلع لك هقول لك الخطوات بتاعتها بس بعد ما اخلص الايه؟ النفيديا. تمام. طبعا هتختار، هتجيب الايه؟ ده البرامج اللي موجوده عندك كلها. هتجيب البرنامج بتاعك اللي موجود هنا اللي هو الفوتوشوب، موجود اهوت. تمام. وهتروح جاي عامل ايه؟ هتعمل ايه؟ اد. تمام كده انت ضفت ايه؟ طيب هو نزل عندك هنا، ده انت كده ايه؟ قلت له انت كده بتقول لكارت الشاشه يا كارت الشاشه اشتغل على الفوتوشوب ده، يعني هو ده انت كده بتقول له اشتغل على ايه؟ على البرنامج ده. تمام. طيب كده خلاص تمام، ضفت الايه؟ الفوتوشوب لل 3 دي مانج. هتضغط على الاكس طبعا احنا هنكون قفلنا، هتقفل برضو الفوتوشوب وتفتحه تاني. طيب بالنسبه بقى للي عنده كارت شاشه ام دي، هتدخل هتضغط من بره، طبعا هتضغط كليك يمين، هتلاقي موجود عندك هنا اللي هو ايه؟ ام دي. هتلاقي ام دي الكنترول سنتر. تمام. هيكون تاني واحد فوق او اول واحد حاجه زي كده. تمام. بعد كده هتضغط عليها، هتدخل على الكونفيجر سويتشيبل جرافيكس. تمام. هتختار الفوتوشوب او البرامج اللي موجوده عندك وهتكون معموله على باور سيفنج. هتعمل لها اللي هي توفير الطاقه، هتعملها الاداء العالي. تمام كده يا شباب؟ ده بالنسبه للايه؟ للاي ام دي.
طيب هتقفل برضو الفوتوشوب وهتفتحه ايه تاني وتشوف اشتغل معاك الجرافيكس بروسيسور ولا لا. للحالة اللي بعد كده، الحالة اللي بعد كده هتعمل ايه؟ هنفتح عندنا الديفايس مانجر. تمام، هتيجي عندك هنا على ايه؟ على الديسبلاي ادابتر، هتلاقي موجود عندك كارت الشاشة. طيب الحاجة اللي موجودة ديت تمام للايه؟ اللي عنده 2 كارت شاشة، وده المشكلة ديت هتكون موجودة بنسبة كبيرة اكبر يعني في اللي عنده لابتوب، يعني اللي عنده المشكلة ديت على اللابتوب. هتلاقي عندك الكارت الشاشة الخارجي، وهتلاقي فوق منه اللي هي الانتل ار اتش دي جرافيكس، ايا كان بقى 4000 5000 6000 ايا كان، هتلاقيها فوق. هتعمل شيك على كارت الشاشة اللي هو الاولاني. طبعا الكارت الشاشة اذا كان نيفيديا او اي ام دي ده اسمه الكارت الشاشة الخارجي. الكارت الشاشة الداخلي بيكون فوق، هتضغط عليها وبعد كده هتضغط كليك يمين، هتلاقي عندك في حاجه اسمها ايه؟ ديسيبل، او ممكن تضغط هنا وهتعمل علامه الاكس ديت. لا بلاش علامه الاكس، عشان علامه الاكس هتعمل له ايه؟ ان انستول خالص. تمام، انما احنا عاوزين نعطله، بس هنعطله هنعمل له ديسيبل. تضغط كليك يمين تمام، وهتعمل ديسيبل ايه؟ ديفايس. ده مش لكارت الشاشه يا شباب الخارجي، انا بتكلم على كارت الشاشه الداخلي اللي هو بيكون قليل، فلذلك الفوتوشوب ما بيقراهوش. طيب هتعمل بقى ديسيبل ديفايس، وهتعمل ايه؟ هتقفل ديت وهترجع تقفل الفوتوشوب وهتفتحه تاني، تشوف اشتغل فوتوشوب. اشتغل، ما اشتغلش هندخل للايه؟ للنقطه اللي بعد كده اللي هي النقطه 9. تمام، النقطة 9 بتقول ايه يا شباب؟ ان انت ارمي كارت الشاشة اللي عندك ده تمام واشتري واحد جديد. كارت الشاشة كده ان انت محتاج تغير كارت الشاشة ده كده ايه؟ شرح المشاكل وحلها ده بص، يعني اللي انا قلته ده جميع الحلول بتاعة الجرافيكس بروسيسور. يعني هو الشركة المصنعة للبرنامج ده قالت لي في الحالة ديت انت بتعمل 1 2 3 4 5 6 اللي انا ذكرتهم. يعني انا قلت 11 12 هم ايه؟ طلعوا 9. تمام، وفي كذا حالة، لان انت لو بتشتغل على الماك، بس انا طبعا عشان ما بشتغلش على الماك فانا ما ذكرتهمش. بس لو حد فيكم شغال على ماك وعنده المشكلة ديت يقول لي وانا هبعت له. هتبقى صور عشان ايه؟ طبعا ما عنديش جهاز ماك عشان ايه اشرح له عليه. اتمنى ان المشكله بتاعتكم تتحل. تمام، ويا ريت تسيبوا لي تحت في الكومنتات اللي كان عنده المشكله ديت اتحلت باي طريقه فيهم، لان انا بالنسبه لي دلوقتي يعني اشهر حلين للقصه ديت اللي هي اول حاجه كارت الشاشه، تعريفات كارت الشاشه، والحاله الثانيه ان البرنامج الفوتوشوب يكون شغال على كارت الشاشه الفعلي اللي موجود في الايه ده. بالنسبه اللي عندهم كارتين شاشه في الجهاز، ان هو شغال على كارت الشاشه القليل. ده اشهر حاجتين، انما انا ذكرت لك جميع الحالات لان انت تحل المشكله ديت. واللي كان عنده مشكله واتحلت يا ريت يبعت لي يقول لي اتحلت باي خطوه فيهم، واللي ما اتحلتش عنده خالص يا ريت برضه يقول لي ان هي ما اتحلتش خالص. واللي عنده سؤال تاني في اي حاجه تانيه تمام، عنده مشكله في اي برامج تخص الجرافيك ديزاين او الموشن جرافيك يا ريت يبعت لي، وان شاء الله اعمل له ايه؟ فيديو تفصيلي لحل المشكله لو الموضوع كبير. انما لو الموضوع بسيط هشرح له في كومنت كده ان شاء الله يحل مشكلته ازاي. ونكتفي بهذا القدر، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.